شيف، يعطيك الصحة في هالطاولة المزيانة. قلت مادام عندنا الكراسي جدد نتاع Sotufab، برا نقعدوا. مادامنا باش نقعدوا تو لازمنا نفطروا بالكدا. donc خلينا نفكروا شنو عندنا في المنيو نتاع اليوم. alors عندنا اول حاجة ال salade burrata، استعملنا فيها الخس، ال roquette، tomates cerises، ال noix، noix de pécan. وبالطبيعة البوراتا، و bien sûr فوحناها avec la sauce نتاعنا بونا. ومن بعد عملنا كفته بالنازلي والبطاطا والمعدنوس والبصل، exactement، قليناها. ومن بعد عندنا المقرونه penne بال crevettes و champignons، sauce rosée. sauce rosée، voilà، عملناها مع موزوزه حمراء. في الاخر حطينا لها ال crème liquide Délice، حطينا لك الباكو الفروماج هذاك râpé. ريحتها بنينه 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 بنينه. à chaud. بنينه على الاخر. à chaud باش يذوب. يعمل هو liaison. déjà fondant، donc مع السخانه عمل liaison ياسر بنين جا. وهذه ال panna cotta، هاك ريت ال texture كيفاش جات ولا؟ donc عملنا ال compote de fraises. un peu compotée، oui. ومن بعد زدنا عليها la ال panna cotta. sauce، la crème plutôt من الفوق، panna cotta. juste لازمنا نستناوها تزيد شويه. ترتاح شويه، mais bon هي هانا نحركوا، احنا كي نحركوا هكا ماهيش برشا، معناها ماهيش برشا. شاده روحها déjà. voilà، شاده روحها بالكدا. نجم تزيد تبرد شويه. نجم تولي ياغورت. donc هذايا اسمع، bizarre هكا وانا قاعده. ساسا واقفه، ساسا تعبر واقفه. ساسا نعبر وانا واقفه. alors هذايا المنيو نتاعنا لليوم. ان شاء الله donc دبارتنا لليوم تكون عجبتكم. ان شاء الله. شيف مين، كالعاده. كالعادة توا، عايشك يفضلك، كالعادة انا في boulangerie pâtisserie traiteur Le Chef. كوليزي سولا. كوليزي سولا المنار، وهنا ندورو كالعاده، consulting، شوية قرايه، شوية كذا، ملا chef bien sûr. ملا شيف بالطبيعه، ديما موجود. ديما نحضروا في الباهي. وسنة عادة بال sucré وال salé، تبارك الله. donc كالعادة زاد احنا تلقاونا موجودين كل نهار سبت عشيه، نعديو معكم سويعه من زمان، نعطيكم دباره بنينه و des astuces، des bons plans. donc استنيونا السبت الجاي في نفس الوقت. bye bye. شيء طيبه.